خرجتكم اليوم لواحد البلاصة خطيرة هنا في فرنسا. شحال هذيك نبي نجي ليها ولكن ما كتب لي نجي ليها حتى اليوم. تعتبر من بين اكبر الكنائس في العالم. شوف كي دايرة، اللهم بارك. كيجيو الناس من العالم كامل باش يصليو هنا. شوف دابا ديما كتشوفها في les vidéos من البعيد، ولكن عمري دخلت للداخل ديالها. المهم الاصدقاء، كنا كندوروا في هذه المعلومات التاريخيه، كندويو بالشلحه، تلاقينا مع واحد السيدة حتى هي شلحه. عليكم السلام. شرفح سوقايون. كي خديجة أروح خديجة راميم يهلي زكان تقريبا 48 عام اللي حماس la région d'Alsace. Donc je fais aussi pas mal d'actions associatives vers نواحي. هنا في فرنسا؟ فرنسا. والمغرب. غير المغرب. ما شاء الله. تيمسوان. ما شاء الله. تسنيت. Ah oui. باس. الله. Surtout la région تقي دوتانا. تكون تشيرا. Bien sûr. Moi تشيرا تيبان كي حنا الشلوحين. Non، كيسلاح غير اللهجة. سمعتها كنهضروا بالشلحه، قالت لهم هادو راه كنعرفهم 100%. من ناحية فروخ لي ديدي لا نتقاطروا من ناحية سترواني مازال فينا لاباس نكوني نقاي مازيغ الجدود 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 الجدود. Oui، قبل 3000 سنين ولا مش كاع ام كاع جده وراد في الح كنت جده ما شاء الله. داك جده. لا. لا، ça m'a fait plaisir وصلك جده. ما شاء الله وركيم تبان، الله يطول في العمر. شكرا جزيلا، الله يحفظك، شكرا، تشرفنا بالمعرفة ديالك. انا رئيسه الجمعية فرونكو امازيغ، صافي تقريبا 20 عام لا. يا يقدر يعرفوك الناس عندي هنا. ان شاء الله يوصلك هذا الفيديو 100%. نهارك مبروك. والله الا واحد الشعر الا يا سلام. Le mont Saint-Michel ياك؟ غير كان شحال واحد فيكم قالوا لي ودي راه درتو عليها شي exposé ولا ما عرفت شي livre ولا الله اعلم. هاد الديكور الداخل بزاف. اصعب حاجة تفرج مع اصحابك كاملين رياليين، كلشي كاعي الدري ما كاينش l'ambiance مع واحد اللي كنغوت هنا. سي عثمان ما معول السيد قال لك انا ربحت الريال يدير الوليمه. والله لا تستاهل وحق ما تستاهل. تيقين في راسهم السيد. شريتو الماتش، شريتو. افضل la salle في العالم. انتم عاوتاني كتجي فابور بيليكي 30 غرام ديال البروتين شو كتاخذ واحدة من هادو. راه كيوجدوا لهاد ما عرفتش هادشي ديالهم، الاحتفالية ديال الهالوين ولا الله اعلم. انتم شوف زعما ما تدخلش هاد الشيء راه plan تسالي l'entraînement تضرب هذا راه مخيرة واحد الرب. دابا شكون اللي يربح افضل لاعب في العالم؟ انا واخا برصاوي، فيني هو اللي يديها. 2024 Ballon d'Or. فينيسيوس. France Football, Rodri. Gomez, speler van het toernooi, rond op het middenveld bij City. اكفس طوموبيل عندي في هذه العالمية هذه واحد قرب. شحال هذه ما درت لها en marche. شو دابا كي تدير؟ اسمع اسمع الصوت، اسمع. حيت عقلتو شحال هذه قلت لكم راه ال batterie هو المشكل، صايبت لها ال batterie بلاتي، حيت دابا كون كان ال batterie كاع ما يشعل هذا الشيء كامل، فهمتي؟ ما عرفت شنو هو السبب وحق الله ما عرفت. يلا بندير لها ال visite technique باش عاوتاني تسركل بها، نبيعها بالكيلو ولا ما عرفتش ندير لها كاع. ودابا دخلت واحد المحل وكاع الناس كيتقداو هادشي ديال الكرنفال. المحل تقريبا كامل خاوي، هاد البلاصة بوحدها اللي عامرة. شوف هذا هاد الماسك هذا كيشبه لواحد واحد صاحبي عرفتي تقاتل معها حتى درت ليها en marche. غدا ان شاء الله نمشي نقاد ليها المسائل. السلام عليكم. هادي خصني نديها للمغرب ولكن صعيب توصلني والله الا صعيب، ولا نحطها في البيع، نحطها في شي مزاد. اللي تحقروا يعني بيك. شو شحال ضربه في ال kilométrage دابا؟ شوف 120، هاي 120 وعادي جدا. فور العماس فور والله الا كنت باغي نفرط فيها بالله. اي واحد عنده هاد اللعيبة في هاد la salle يجرب هاد التمرين، تقريبا المجموع ديالو شي 5 دقائق ولا حتى 6 دقائق. غدير 30 ثانيه، غدير فيها ال max ديالك، ال max ديالك، و10 ثواني غتوقف، غترتاح، غتعاودها 10 د المرات. هادشي الا ساليتيها واو، 5 دقائق صافي، راه بحال تريني شي ما عرفت ساعة ولا الله اعلم. مسكين والله الا مسكين، بحال كيبو جلود ديالهم، ولكن هما calme، فهمتي؟ Tout va bien. Truc qui a pollué la planète. واش حطوا ولا ماشي حطوا؟ وريهم الحطه. Hello, Thomas Shelby, Mafia. Thomas Shelby. Thomas Shelby. داير بحال الا سالت توماس شيلبي. زيقا، شوفوا دابا الناس فين وصلوا في هذا الشيء ديال العراسات. انا نوريكم واحد ال plan، كيحطوا لك هاد الورقة ياك، دابا باش ما يشدكش الملل، شوف، كيحطوا لك هاد الالعاب هادو تلعبهم، شفتيهم؟ هو القلم، فهمتي؟ وكتعمر هادو، تيقولوا لك امتى غتحط الماكله، فهمتي؟ وكلشي sans sucre merci. هادو هما العراسات، جايبين لك قهوة باش تسهر معاهم، فهمتي؟ واو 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 واو. لقش عليا فيكم هاد الاغاني ديال فين بلاصه، اين منطقه، ماشي في المغرب. عندهم حتى الزغاريت ماشي بحال ديالنا. هانتوما الاخوان، دابا هادي ما كانش راه كاع البال، تحت التكسيل كاينين هادو، كتحكهم، فهمتي؟ بلاتي نحكها، يقدر تربح. ربحت، يقدر والله الا ربح. ربي ربي. Le lot 8، ما كان montre، ما كاين beau montre. اختا نشوف واش نربحو دابا في الاخر ديال العرس. هانتوما الاغلبية كيلقاوها بحال هكا. والله الا عندي الزهر بالله. السيخه دابا راه كيديروا دوك اللي يربحوا. جات لي النمرة 8، فهمتي؟ كيعيطوا لهم، كاينين تسعود، مع تقول numéro 8 نوض نجري. C'est moi. هادشي الله اعلم. داري على plan. عقلتوا الاخوان شحال هادي ملي كان الزلزال، كان طرا لي واحد ال conflit مع واحد ال groupe شكيت فيها، جاو كيستغلوا دوك الاطفال ديال الحاوز وداك الشيء. عقلتوا عليهم ياك؟ بلي راه كينصبوا على عباد الله. وخرج واحد خونا مغربي كيهضر، قال لك اودي انت اصلا ما عندكش الحق تصورهم، بحال كيدافع عليهم. دابا كندور في تيك توك، خرج لي واحد الفيديو. في الحرب انه انا تعاونت مع مؤسسة نوردسكا السويدية لانكم انتم ضحكتوا علي واستغفلتوني. اقسم بالله يا جماعه، انا امام الله وامامكم عشان ابرئ ذمتي امام الله انه انا خليتكم تتبرعوا لهذه المؤسسة وانا مش عارف قرعه ابوها من وين. كيت فيهم هذوك، ماشي جمعية ما ولا هذوك ما جاوش يعاونوا. salle جديد حدانا، تيقولوا بلي راه واعر هاد la salle. الثمن ديالو للشهر 190 درهم، تقريبا 19 الاورو. الناس اش كيضربوا قبل la salle، انا كنضرب الزنجبيل. ها شوف شوف، اخي يكون فيك النعاس، اللهم بارك. ما عرفتي هادي هي الاخوان ضربها. ما عرفتش شنو هو السبب، واش كافي. الكافيين طالع بزاف ياك؟ هادشي normalement رخص. رخص. 12 اورو. ياك؟ هانتوما اورو تقريبا 15 درهم. المغرب بلا ما تشري، شري 15 درهم ديال داندنيت ولا شي 15 البيضه. جاي ال vestiaire، داكشي معتبر، اللهم بارك. حتى الشوشوار الا دوشتي تقدر تنشف. ها الزنجبيل. اتصلت الحصه، دابا نصور لكم la salle كي داير. هاد l'espace هذا كامل ديال صحاب الكروسفيت وما جاورهما، ديال la barre fixe وداكشي كامل. شتي كاينه barre مقاده، كاينه barre معوجه. المهم عطا الله الخير، والله الا ناضي بالله، نقي جديد، داكشي بميكتو. يلاه قلت لكم يلاه تحل دابا. او هاد البلاصة هادي ديال صحاب ال powerlifting، ضرب ال barre، ما كاين اللي يقول لك شحال الساعه، فهمتي؟ حيت اصلا كاينه هادي هنا صحاب عاوتاني ال cardio. وسط les haltères، شوم 50 كيلو هي اقصى سميتو اقصى. كاينه هاد la machine هادي، كدير رجلك بحال هكا وكتزعزع. الناس اللي معكازين على ال cardio كيديروا هادي، راه كيحرقوا واحد شويه. غنوريكم الحوايج اللي عجبوني في هاد la salle. اجيو الثانيه، هادي دابا كتعبر ليك، ولكن هي كتعبر لك شحال ديال la graisse، شحال ديال ال muscle فيك. وها هي سكانيو هذا، عرفوا واش فيها ياك؟ شي فابور. والحاجة الواعره كاع في هادشي كاملو، هاد الكرسي هذا، كتسالي الحصة ديالك كتجي كدير الماساج. متحمس مع سالي الحصة نجي ندير واحد شوية ديال الماساج. كتحط سميتو ديالك وكتعمر الماء، ثم كتحيد اولا الصباط وتحيد القشرات. 16% ديال ال gras، مزيانه تيرا ولا لا؟ ما الصراحة ما اه مزيانه. ال muscle 79%. شنو مازال عندي؟ الماء 56% ديال ال corps ديالي فيه الماء. اذا راه كنشرب الماء مزيان. ويلي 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 ويلي. فهمتي، تقدر تركز على هاد البلاصة هادي. صبر عليها واحد 10 دقائق. يا سلام، هذه هي l'entraînement. Âge métabolique، cliquer عليها. مخيرة با. 22 عام. 22 عام. هادي اللي عليها كلشي. شحال عندك في العمر؟ انا عندي في 28، عطوني 22. لهذا شتي باش زوين sport. اليوم غن partager معكم واحد ال resto هنا، الا كنتي معكاز بلاش بلا ما تجي ليه. شوفوا تعيشوا معايا التجربة هذه. يلا نمشيو دابا ندخلوا، حيت انت اللي خص طيب الماكلة لراسك. كت commander اللحم، هانتوما شوف، وكامل حلاله. كاينين بزاف الانواع ديال اللحم، هانتوما شوف. كتجي كطيبوا هنا، كطيبوا لراسك. عندهم حوايج واجدين déjà، بحال مثلا هاد les soupes. كيما كيحطوا لكم اللحم هو هذا، شتوه حلال. ديك الساعة انت راه كتحطوه هنا كطيبوا. عندهم هادو اللي déjà طايبين، بحال مثلا هاد الشركات هادو ناضيين. ماشي الشركات هادو، كروفيت وفيهم شي حوايج. بسم الله. شتا بحال هادو قضية الغرض، والله الا ما فيك ما طيب زيد رباب هادو.